عليكم خاوتي، اليوم راح نورو لكم الماء هدايا l'eau minérale واش فيه، نورو لكم الماء تاع العين واش فيه، ونورو لكم الماء تاع ال machine هادي l'osmosie تصفي الماء، فيها trois filtres، une membrane. هكذا خاوتي راح نديرو l'expérience هادية باش نورو لكم الماء واش فيه. هكذا درك نعمرو هادو، كاين deux robinets هنايا تاع l'osmosie والماء تاع العين، دوك نعمروهم في زوج خاوتي. هكذا نعمرو الماء تاع العين، هاوليك الماء تاع العين نغلقوه ونحلو تاع الماء osmosie. هذا الماء اللي مصفي خاوتي. بسم الله، هاوليك الماء اللي مصفيه، اشفاو ها المصفي هاو تاع العين. هكذا هنا راح نجيب واحد l'appareil اسمو TDS، هاوليك خاوتي TDS هدايا نكيلو بيه les résidus à sec. هكذا خاوتي نبداو بالماء تاع الروبيني. الماء المليحة لازم تكون بين 10 و 100، سمعتو خاوتي؟ نكيلو، راكو تشوفو الماء تاع الروبيني 652، هاد الماء خاوتي ما يصلحش. دوكا نكيلو الماء تاع l'osmoseur، راكو تشوفو خاوتي 90. دركا نجيب واحد l'électrificateur اللي راح يورينا هادوك les résidus à sec اللي رانا نديروه لداخل بين زوج كيسان، وراح تشوفوا واش راح يصرى بعينيكم. دوك تشوفوا الماء تاع l'osmoseur وتشوفوا الماء تاع الروبيني. هذا c'est un électrificateur اللي يبين les résidus à sec اللي راهم في الماء خاوتي. ومن بعد نسيو l'eau minérale باش تشوفوا واش فيها تاني. Mais bon الماء راه سخن بزاف. نصفيو ونحيو، راكم تشوفو هنا les couches اللي كاين. هذا الصفر اللي راهو منا في الماء تاع l'osmoseur، هذا potassium magnésium calcium، راكم تشوفو فيه هنا في الماء تاع الروبيني غير من تحت، وهذا كلور، وهادو c'est des pesticides. راكم تشوفو خاوتي les pesticides هادو هما. شوفوا الماء تاع الروبيني هذا واش فيه، سمعتو خاوتي؟ وهذا الماء تاعنا تاع l'osmoseur اللي gardé غير البوتاسيوم والمغنيسيوم والحاجة اللي مليحة اللي تصلح في الماء. راكم تشوفوا قناطير تاع الكلور، نعاودو نرمو هذا مع هذا. نشدو الكيسان تاعنا نشدوهم بالماء نقي خير تاع l'osmoseur هكذا باش تكون التجربة تاعنا مليحة. درك نسيو كاع هذا l'eau minérale هذا اللي راهم يقولوا لكم fort وكدا، نعاودو نعمرو هذا ب l'osmoseur toujours. ونجيبو الكاس الاخر فارغ bien sûr، واش نعمرو فيه؟ نبداو بسعيده، نبداو بسعيده. لازم لي باش نحلها باش نوريكم باللي جديدة. هكذا خاوتي هاي لك السعيدة، نعاودو نكيلو TDS ونشوفو شحال تعطينا سعيدة. شوفو خاوتي شحال عطاتنا سعيدة كيما الماء تاع الروبيني 641. ونعاودو نكيلو تاع l'osmoseur toujours نصيبوه 94 ما يفوتش 100. نعاودو نديرو هذاك ال système تاع l'électrificateur. تشوفوا السعيدة هادي واش فيها. هاكو تشوفوا يا خاوتي بعينيكم. بالك السيد هذاك اللي ورا البارح تاع les filtres ما عندوش les moyens باش يوري هذا الشيء، حنا نوري لكم كلش en direct. C'est bon، الماء تاعنا سخن et toujours la même chose. هاكم شفتو الماء سعيدة، هاولي خاوتي، هاكم تشوفو les pesticides، toujours ال chlore، magnésium، potassium، والشي قليل يا هاكم تشوفو ما يقعد فيه والو. عندنا قديلة وبسباسة، دوك نشوفو قديلة قديلة، هاي قديلة هاي بسباسة، نشوفو. أنا تبان لي قديلة مسخة على بسباسة، mais راس فيه زوج فيهم les pesticides، حاجة officielle هادي. كارثة كبيرة عليها. تشوفو قديلة عادية، راكو تشوفو بسباسة، بسباسة فيها شوية على كل حال، ماشي كيما قديلة، mais قديلة كارثة كارثة. نعاودو نرميو هذا الماء، قعدو لنا زوج هنايا إفري إفري. إفري، هاي الإفري. وقعدت لنا هذه بنيان ولا مش عارف انا، بنيان. نزيدو نسليو هذه بنيان مع إفري، نشوفو واش راح تعطي. نزيدو نعمروها شوية، نجيبو ال TDS تاعنا نكيلو. هاكو تشوفو إفري 450، هادي حاشاكم مليحة les toilettes، وهادي بنيان بنيان كيف كيف. يعني هادي الشي راح نصيبو فيهم كيف كيف، راح نلقاوهم كيف كيف. راهم يخدعو فينا عيناني. قناطير تاع الكلور، les pesticides، هادو هما les résidus à sec، راكم تشوفو فيهم بعينيكم خاوتي. انا نستعملو في هذا l'électrificateur. تشوفوا بعينكم هاي الإفري، راكم تشوفوا دعوة كحلة، وهادي بنيان كيف كيف. انا استعملتهم كاع على كل حال، وانتوليكا بيناتهم كاين مخيرة لاله خديجة وبسباسة، بصح كيف كيف. راس الماء هذا ما يتشربش يا خاوتي، كي الماء تاع الروبيني، كي هذا كي كدا. نزيدو نديرو التجربة الأخرى بالماء تاع الروبيني، هذا الماء تاع الروبيني نعاود نشوفو الإنسان. نديرو تجربة أخرى بالماء تاع الروبيني، وهذا l'osmoseur، l'osmoseur اللي هاي تاعو اللي فيه 3 filtres 2 membranes. سمعتو خاوتي، هذا العين تاع l'osmoseur، وهذا العين تاع l'eau de ville. نعمرو l'eau de ville هاوليك هنا، ونعمرو l'osmoseur. هذا هو l'osmoseur، حنا هذا هو الماء اللي رانا نشربو فيه. هذا ثقيلة صعيبة، كلش خطر، شغل الماء تاع العين. هاو الماء تاع l'osmoseur. دوكا نكيلو تاع الروبيني، راكم تشوفو خاوتي 655 milligrammes par litre، وتاع l'osmoseur normalement ما يديباسيش 100. راكم تشوفو 89، 89، هكذا خاوتي. دوكا نديرو l'électrificateur وتشوفو بيناتهم، راكم تشوفو بيناتهم. قال لك الماء صالح للشرب، واش مصالح للشرب؟ دوك تشوفو واش يصرى الماء هدايا تاع l'osmoseur والماء تاع الروبيني. هاو الماء تاع l'osmoseur يقاردي غير البوتاسيوم والمغنيسيوم، هاد ال jaune هذا كاع هما c'est des minéraux. هاكو تشوف par contre هنا les minéraux قلال، هذا كلور وهادو c'est des pesticides. هاكو تشوفو عيناني كحولية، هاكو تشوفو يا خوتي واش رانا نشربو. ربي يهدينا ويهديهم ويعطيكم الصحة. J'espère اللي خدناكم. السلام عليكم.